والفرق الاساسي بين البلو سويتش والريد سويتش هما حاجتين اساسيين، وهو الصوت اللي بيبقى عالي وفي بعض الاحيان بيبقى مزعج جدا في البلو سويتش، على عكس الريد سويتش اللي بيكون واطي جدا مقارنه بالبلو سويتش وبيكون اقل ازعاجا. اما من حيث الفرق الثاني هو الحساسيه، لان الحساسيه او الاستجابه بتاعه الريد سويتش بتكون اسرع من البلو سويتش، فينصح لو انت جيمر تستخدم الريد سويتش بسبب صوته الاقل ازعاجا وحساسيته الاعلى. بس خلي بالك لو انت بتكتب كتير على الكيبورد فبسبب الحساسيه العاليه بتاعه الريد سويتش ممكن تكه واحده على زرار تخليه يكتب لك الحرف اكتر من مره، وده صوت كل سويتش فيهم.